طلعت قهوة السيجارو هنا في بيتي، والله حتى توا مربع سقية على القاعة قدامي بيت ربي. من حالة في البلاد للدرجة هذه يلوجوا على ال buzz. التونسي كان تخيره بين المليار وال buzz يختار المليار باش يعمل بيه ال buzz. وعلى فكرة، أي حاجة صارت في تونس راهي خطيت دي. normalement مش أنا اللي نتسلسل. من اللي جيت لتونس لا دخلت لا خرجت لا وسوست. يا بليس يا بليس، كان وسوست في تونس اعطيني signe. شكون باش نوسوس بالله؟ شكون باش نوسوس؟ تي حتى اللي كنت نوسوس لهم دخلهم قيس سعيد الحبس. وشي يدوخ في تونس، برنامج انت والمجيرة يجيب نهار الجمعة وما تفهمش شكون المجيرة. شيطان بلاني بيك الله، شيطان من جرحك لا ما نبرى والله خوانا. الو، كل عام وانت مسلسل برا، الله يتربح. ها قول اش فهم تو بالله؟ مش نبهت عليك الجمرة والسلسلة اللي تشعل بالضوء ما عادش تبعتيها لي في الماسنجر. اي تفدليك، سيب ذيلي عاد، انا تفدليك متاعك، سيب ذيلي عاد. باهي، وين باش نتقابلوا بقى؟ اي في بالي في تونس. وين؟ في مكتب.